السلام عليكم شيرات، جبت لكم هذه المسكوتشه بدون بيض، تجي ما شاء الله. تبعوا معايا المقادير. قبل ما ندير الفيديو دائما صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. شعدنا في المقادير، مقادير بسيطة ما فيهاش المقادير بزاف. كاس سكر، هذا الكاس اللي فيه 220، وكاس حليب. نخلطوا داك السكر مع الحليب حتى يذوب داك السكر، ومن بعد نزيدوا كاس زيت. مقادير بسيطة وتجي ما شاء الله، تجي خفيفة كلي راكي ديرتها بالبيض. كاس حليب وكاس سكر حبيبات، السكر حبيبات ماشي سكر glace، normal عادي. نخلطو مليح ونزيدو كاس زيت، نخلطوه تاني مليح باش يدخل هذاك الزيت مليح في الحليب والسكر مليح. نخلطو غاية الغاية، هنا نخلطو مليح ومن بعد نزيدو المقادير الاخرين. هنا درنا الحليب، درنا السكر، ودرنا الزيت، نخلطو مليح ونديرو رشه الملح. هنا عطر البنان، شوفوا تجي فيها عطر البنان، تجي ما شاء الله. لا عندكم عطر البنان ديروه، لا ما عندكمش ديروا اي عطر انتم تبغوه. نخلطوا كل المقادير، نخلطوا غاية الغاية. وهنا نزيدو كاس نتاع الفارينه الاول، هنا درنا كاس الاول، نزيدو كاس الثاني، وقلت لكم الفارينه راهي مغربله. هنا كاس الثاني دارت لي زوج كيسان ونص نتاع الفارينه. وهنا زوج la levure، نديرو زوج la levure، الوزن نتاع الوحدة 10 غرامات، تما 20 غرام. هنا درت الملح، قلت لكم نديرو الملح. هنا الاولى paquet الاولى، ومن بعد نزيدو الزوجة. هنايا نديرو paquet الثانية ونخلطو كل المقادير. قلت لكم زوج كيسان ونص دات لي، نخلطو مليح. مقادير مضبوطة وتجي خفيفة بلا بيض. ما يكونش عندك البيض تاني ديريها normal عادي كما درنا تاني حلوة الطابع تاني بلا بيض. كاين اللي عندهم الحساسية في البيض. نخلطو كل المقادير. دوك هنايا واش نديرو؟ دوك هنا كي نكملو الفرينة نديرو مغرف خل. هنا في الفيديو ما بانش، ما فهمتش علاه. هنا درت هنايا نص، زعما زوج كيسان ونص نتاع الفرينة، ان شاء الله تكونوا فاهمين عليا. نخلطو كلش ومن بعد نديرو مغرف خل، مغرف خل على نديرو كمحسن الخل. ومن بعد نجيبو اي plat عندكم نتوما دهنوه بالزبده، ولا انا درتها غير بالزيت ودرت لها الفرينة. وهنا نديرو خلط. هنا راني مشعله ال four، شعلوا ليه من تحت، كي طيب من تحت شعلوا لها من فوق، وما تحلوهاش كي تدخلوا ال moule تاعكم ولا المسكوتشو نتاعكم، ما تحليش عليها. كاين اللي يدخلها تمتم ويحلها تهود له، نتوما لا، خلوها لداخل. كي تشوفوها غير مزاجه هكا طلعت وحمارت شعلوا لها من الفوق، ساهله وتجي بنينه. هنا ندخلوها لل four. شوفوا هنا، شوفوا هنايا كي طابت صحيح حمارت، دخلت cure-dent، كي تشوفوه ناشف خرجوها هكا. هنا درت ليها غير المعجون من الفوق. التزيين اختي، بغيتي دير لها شوكولا، بغيتي دير لها اي حاجة ديريها انت لك الاختيار. انا درت لها غير المعجون ومن بعد درت لها الكاوكاو عادي، درتها لولادي جات ما شاء الله هكا. نديروا لها، درت لها الكاوكاو، شوفوا جات بنينه، جات ما شاء الله وخفيفة. هنا ومن بعد نقسموها قدامكم وتشوفوها كي جات خفيفة وجات ما شاء الله. نتمنى تسيوها وتعجبكم. ما تنسوليش داك ال j'aime، تعليق شباب من عندكم، وبارطاجوها مع حبابكم. ربي يحفظكم، ربي يستركم. شوفوا كي جات خفيفة. دوك هنايا نقسمها معكم، شوفوا خفيفة جات ما شاء الله. شوفوا كي جات خفيفة، والله يبارك. تكون لكم من الداخل كيفاش جات، شوفوا وجات طالعه، جات ما شاء الله. نتمنى تسيوها وتعجبكم، والى اللقاء الى وصفات اخرى ان شاء الله.